ويقولون المؤرخين والمفسرين، يقولون اذا حشر الانسان من الناس من قبورهم يصيحون اللهم ارحمنا، كل واحد يصيح اللهم ارحمنا، يجي لهم النداء ان كنتم من اهل الرحمة في الدنيا رحمناكم. اذا انتم من اهل الرحمة بالدنيا ترحمون، اذا انت لا بالدنيا ما عندك رحمه، تريد رحمه الله؟ ان رحمه الله قريب من المحسنين، وانت مو محسن، ما احسنت. نبه لي هذول في واقع الامر اللي ما عنده عقيدة باخره، يعني ما يعمل للاخره، لان هذا اذا عنده عقيدة باخره قطعا يعمل لها مقدمات. يقول لك انا رايح الى عالم اخر. فد مثل بسيط، يعني انا اريد انتقل هنا بالدنيا من دار الى دار، من البديهيات اني هاي الدار اللي راح انتقل الها افرشها، اثثها، اضع بها حاجاتي، اشياء اللي اريدها كلها ابدا اضعها هناك. نعم، هذا ما يريد له كلام. كذلك انا لما اريد انتقل الى عالم اخر، المفروض هذا العالم الاخر انا مأثث لي بيه دار، حاط لي بيه دار، حاط لي بيه مكانه.